السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم، بسم الله بديت وعلى النبي صليت. راكم تشوفوا راني طولت عليكم شوية في les vidéos نتاوعي. الله غالب، راه عندي وفاه في سيد العبدلي، يعني في ولاية تلمسان، في دائرة سيد العبدلي او بلديه سيد العبدلي. راني déjà عندي فيديو فيها في القناه، نتمنى ان شاء الله انكم تدخلوا تشوفوه. بهذا الخبر، الله غالب، راني جيت ما جيتش نقدم لكم نقولوا حنايا فيديو في يعني تاع طبخ ولا vidéo vlog ولا حاجه. جيت نقدم تعازيه الخالصة لعائلة قهواجي عبد القادر، الله يرحمه ان شاء الله برحمته الواسعه، ونقولوا ان شاء الله الى اولاده التعازي الحارة، وبنته يمينه نطلب لها الصبر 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 الصبر. يمينه اختي، نطلب لك الصبر على الاب، لان فراق الاب ماشي حاجة سهله. راني عارفه اختي صعيب الحال بعد اللي كانت نقولوا احنا الدار عامرة عليك. الله غالب، هذه قدر الله ما شاء فعل، يعني ربي عطانا وربي داه، نطلبوا له الرحمه، هذا ما كان. وايضا نقدم التعازي الحارة جدا الى زوجته الكريمة وهراني خديجه، ونطلب لها ان شاء الله الصبر هي وابنائها، يعني هي وولدها عبد الله عبدلي كما نقولوا حنايا. نطلبوا له تاني هو ربي يعطيه الصبر على الاب نتاعه، ونقولوا للزوجة ربي يعطيك الصبر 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 بلا عبر، وان شاء الله. صراحة في هاد الظرف تتلف لي الكلمات ويتلفوا لي كل المعاني اللي نبغي نعبر بيهم. حاجة صعيبة، حاجة صعيبة، واحد يكون عزيز عليك وخصوصا الزوج ويفرق الحياة، ماشي سهلة. نطلبوا لك أختي الكريمة، وما بقى ما نقول لكم، نقول لكم مع السلامة، وفي فيديو قريب إن شاء الله عن قناتي.